عايزه ايه يا حور؟ سيبيها وريني، سيبيها. عايزه ايه؟ يا جنى، عايزه ايه يا حور؟ عايزه امرجحك؟ امرجحك انا؟ قولي علي صوتك، قولي. يا حور سيبيها يا جن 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 جن. استني، عايزه ايه يا قور؟ بس بتنط ازاي؟ متضايقة، عايزين مرجحة، عايزة مرجحك؟ ما انت بتتمرجحي زي الفل اهو، زي الفل. يلا من القرد بتاع اللي بتتفرج عليه. يلا مرجحي. اوه، حتى بص الحركة دي، القرد بتتمرجح. بص بقى، يلا لف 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 لف، يلا لف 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 انت. عايزين مرجح. طيب تعال. بص، عايزين مرجح. بابا ايوه، خليها تقوم، مش عايزة، مش عايزة حد يتمرجح غيرها. انا ممكن اعمل لكم ايه بقى، اجيب لكم حبل تاني ونعمل مرجحتين جنب بعض. مش عايزة حد، مش عايزة. ايه يا بابا؟